أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة لو لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق والبارئ المصور له يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله صدق الله العلي العظيم.